عرفتوا اللي كتفكر تجي لتركيا ما نصحهاش تجي، ما تبقاوش تجيو لعند هادو. Tu vas pas pleurer. Tu l'as fait plaisir. Non, j'ai pas pleuré, j'ai pas pleuré. عرفتوا كنا راكبين في train باش نمشيو ناخدو طاكسي باش نمشيو جينا في ال train باش نركبو باش يحطنا هنا قريب باش ناخدو طاكسي. هي واحد الشارفه في ال train قالت لينا، قالت للبنات هضروا بشوية على ايه والبنت اللي معانا الافريقيه، وانا نقول لها خليهم يهضروا، علاش بغيتهم يسكتوا؟ ال train كامل هما الاتراك كيهضروا بالجهد اكثر منا، وهي تبقى تعايرنا، ويجي واحد الشارف ويقول لنا برا برا برا، وجا واحد الشارف واحد اخر وقال لنا نتوما في تركيا في تركيا.